تاعو في حدود 150 مليون. 15 مليار سنتيم. 15 مليار سنتيم. صح. وشنو هو؟ مقسوم. وشنو هو؟ واش من taille la typologie؟ D. D. D ثم 12 قسم. 12 قسم. 12 قسم. وشحال délai de réalisation؟ Délai global هو par tranche، tout dépend des شحال délai de réalisation؟ Global عندنا 8 primaires plus 18 tranches conditionnelles. شحال délai de réalisation؟ Délai نتاعو شحال؟ 24 24 global. 24 mois. 24. علاه 24 mois؟ Parce que مقسوم سيد. يا علاه 24 mois؟ اسمع سي محمد، كاينه تعليمه، علاه 24 mois؟ علاه؟ كانش. علاه 24 mois؟ صح يا سيدي. واش وقتاه دا l'ordre service؟ حنا هذا normalement هذا من التراكمات تاع مديرية التجهيزات العموميه. لو كان normalement بغى ربي وكان هذا المدرسة استلمناها، وكان اليوم نقروا فيها. الناس كاع مساكين يستناو لهنا، ولادهم يدوا فيهم منه ما عندهمش وين يدوهم. هذا السيد الوالي عنده 4 شهور من اللي بدا. 4 شهور من اللي بدا، normalement يكمل. درك راهو في لا. 60%. القانون، اسمح لي، القانون يقول لك 4 شهور نتموا مؤسسة تعليمية ابتدائية يا اخي، هكذاك القانون. علاه ما عاودتوا الاخر درتوا un avenant باش تعاودوا ديروا les délais؟ علاه؟ ما عندوش. وعلاه يقعد يستنى حتى لدركا؟ وعلاه المقاول ماهوش يخدم كما التعليمات اللي جاتنا من عند السيد الوزير الاول 3 fois 8؟ وعلاه ماهوش يخدم؟ دركا نشوفوه ماهوش يخدم ورا المقاول. مقاول، علاه ماكش تخدم؟ مقاول انتم deux lots، انت عندك lot، واش ال lot عندك؟ اسمحي لي يا مدام من فضلك. لا، lot unique. اه، lot unique، انت اللي شادو، علاه هاك حابس؟ مانيش حابس، انا نخدم. وين راهي الخدمة؟ احنا رانا 4 mois سيد الوالي. وين راهي الخدمة؟ وين راهي؟ أنا نخدم. اما سيدي راني الوالي، نشوف نشوف الخدمة فيها. انا نجي اليوم لل chantier. وحنا ال paiement انت هنا تشوفها راهو حابس. تخدم، نخلصوك. جيب لي situation تاعك نخلصوك. بصح اسمح لي، انا هذه خدمة مانيش راضي عليها. هاد la cadence ما توصلنا. اسمح لي، اسمح لي، لا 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 لا، اسمح لي، اسمح لي، هاد la cadence انا مانيش راضي عليها، parce que القانون يقول لك 4 mois normalement تكملوا. هذه الاولى. الحاجة الثانية، القانون اللي جا ام هنا normalement مسؤولين يقول لك 3 fois 8، وعلاه ما راكش تطبقها؟ تخدم من في الليل؟ في الليل ماكش تخدم، منين تجيب الضوء؟ منين تجيب الضوء؟ عندنا ها هو. وعلاه ماش تخدم في الليل؟ هو يخدم في الليل رئيس بلديه ولا subdivisionnaire ولا subdivisionnaire ولا subdivisionnaire، هو يخدم في الليل. هو راه avancé شوية بصح. يا ودي مش avancé الاخر، شحال نزيدوك باش تكملوا؟ اللي حنا عندنا مشكل غياب اعتمادات الماليه، ما عندناش les CP. يا ودي ما كاينش مشكل، انا les CP انا نخلصوا. انت شكون انت؟ انا chef service تاع ال suivi. ايوا chef service، وعلاه انت تسني؟ تسمى الشيء اللي رانا على بالنا به، ال chantier عنده 4 mois من اللي بدا. هو تعهد، قال لنا لو كان تسلكوني الشهر هذا. يا نسلكوه، جيب نسلكوك. اسمح لي، اسمحي لي يا مدام، ما عنده ما يتعهد. حقي يديه حقي. عندنا اسمحي لي، اسمحي لي، انت تجهيزات عموميه، انتم سبب الوخده، انتم سبب الوخده. هاو الوخده القانون، انتم وكانكم ذاك القيس عيطتوا له ودرتوا معاه avenant وحبطوا ال délai. ال délai عندكم قانون، جاكم قانون. شحال نخدموا من ابتدائية؟ شحال ابتدائية؟ ابتدائية ماشي 2 mois، كي غلطه. ابتدائية 4 mois. لا لا، ابتدائية 4. وقتها جاتك؟ وقتها جاتك التعليمه؟ اسمحي لي، جات التعليمه في ماي، هو عنده 4 mois ملي هو يخدم. علاه ما عيطتي له درتي معاه avenant؟ وعلاه ما طبقتي عليه التعليمه اللي زاد جاتكم تاع 3 fois 8؟ واش نلعبوا حنا؟ مدام اسمحي لي من فضلك، خدمتك هذه انت déjà راك مقصرة ومازال قاعدة تدافعي على المقاول. سمحي لي، انا المقاول انا نعاونو ونوقف معاه ونعطي حقوقه. سمحي لي، سمحي لي، نعاونو ونوقف معاه ونعطي حقوقه، بصح التمرد تاعكم هذا انا ما نقبلوش. اسمح لي يا ولد الناس، جيب لي les situations تاعك انا نخلصك، وقف لي على ال chantier هذا نزيدك 3 mois، نزيدك 3 mois، ما نزيدك فوقها حتى نهار. 3 mois تكمل لي هذه المدرسة وتسلمها لي. اسمح لي، اسمح لي، وجيب لي مشاكلك، انا نهضر راسي معاك. خليك المديرية هذه تاع التجهيزات عمر، اروح عندي انا ندبر راسي، اروح لعندي انا، جيب لي مشاكلك انا نحلم لك، وحل لي انت المشاكل. كمل لي المدرسة ب les normes. وراه ال planning، وراه ال planning، هيا تفضل اعطينا ال planning. وراه هذا bureau d'études، ولا ال planning تاعك، ولا ال planning، اعطينا ال planning. ال planning. على منك دايروا انت ال planning؟ دايروا على 12 mois. ندير على 8 mois. علاه ديروا على 8 mois؟ علاه؟ هو اللي soumission. لا حبط يا ودي، هي جات التعليمه، يا هي جات التعليمه، يا هذه هي مخبيتها. يا جات التعليمه قانون، من المفروض يعيطوا يعيطوا لك ويعيطوا للمقاول، انتم معاكم avenant، ما حبيت نفسخوا معاك نديروا واحد ثاني. هذا ما كان، كاينه قانون، كاينه تعليمه، c'est bon. دوك انت عاود ال planning نتاعك هذا على ال délai اللي اني انا درتو دركا، وعاودوا معاه. لو كان لقيتوه زايد فايض ديروا له avenant وجيبوا لي les situations تاعو، انا نستكلف.